اتق الله في والديك، والله امك محترمه. انا عارفه انت بتقول في بديهيات، انت بتقول في بديهيات، دي حاجة انا عارفاها، يعني بهازر معاها easy. وش شكلي ما شكلي يا ود. الشباب بيتحسس يا امي، ما يتحسسوا لي. اي زول عايز يتحسس يتخارج من هنا. يا بنت هاي بلد خارجيتي دي. والله يتخارجوا. خارجيتي دي. والله يتخارجوا. هسه بشيل منك التليفون ده، هسه بشيل منك. مش هخش لكم باللايفات. من الضوء خط احمر. شنو؟ انا بس شايفه ضحك، والله ما قادرة اقرا الكومنتات زي الناس، بس شايفه ناس بتضحك. جيش مامتك ندوه احنا غايتو لقيتكم. طبعا يا جماعة، هذه الشخصية بتغير من أمها غيرة يا جماعة. تعالوا نحكي لكم. شنو؟ الناس تصبح على خير. يا جماعة، أنا عندي شكلنا هنقع. قدر ما أقول لكم، صحيح البنت لما يقولوا ضرت أمها، أصلا ما قالوا الكلام ده ساكت. ود أحزيتي بدون مؤاخذة مقسماني فيها ود ما فضل لي تلبس الثوب ده، ما قدرت لي. الميك اب بتاعي كله سارقاه، وين؟ في اوضتها بهناك. عطوري كلها وين؟ في اوضتها بهناك. يا جماعه، انا تعبت. يا بنات، انتوا فاهمين ده؟ انت يعني انت لو تيجي خش الغرفة، يعني ما شاء الله كانه مول كده مجاني، اي شيء بس فيه مجاني. فليه لا؟ يعني ليه؟ الحاجة متوفرة وانا ما سرقتها، مجانيه، ليه لا؟ انت بعدين انا بلبس 39، انت تلبس 40، يعني شنو ده؟ برضه بتتلبس. وبتاكل شغل الحساده، بتلبس الجزم بتاعتي وتجي كل عام والرماد تقول بس شغل الحساده، بس حسادة. قالوا لك يا زول الحالة واحدة. لا لا، زيدان الحالة ما واحده. شارة حالك طبيعي طبيعي. المشكلة شنو يا جماعه؟ انا لما بمشي اشتري بسوق جنبي ووت، انا اشتريت دي، ده الشامبو بتاعك وده والكريمات حقاتي ودي حقاتك، انت شيلي. لا لا يا امي، انا ما دايره، ما دايرة نهائي، ما دايرة اشتري يا امي، انا ما عايزه اشتري، انا حاجاتي. تجي قسما بالله الشامبو ده تقول بتاكله. شغل الضر، شغل الحساده، شفتوا؟ والله العظيم البيت دي عامله فيني عمايل. الله يعكس لك يا ولد عشان تفكها بس. وغير سيمومو اللي بيعرسك. عيني ليه بتضحك. سيمومو اللي بيعرسك ده. هوي اللي جاي جاي بعد 3 أيام. انت صاحبتك ديل عبارة عن، بس يا جماعه، الجوز ده عبارة عن كده. انتوا بتلصقوا سرير الدبر كده السلايل الاثنين، لشنو؟ خايفين؟ خايفين لي الله. الونس بالله الحلوة. صايتين البيت وتلقى الواحد قالع عينك كده زي زي تعالوا دبي، نحن أصلا في دبي. قولي لنا الدو يا إيمان بتحبك. الناس كلها سمعت الشمار، سمعت ندوي بتقول في شنو. واشتركوا في القلب البرتغالي، قرب يصل 300 هنا هندا. انا ما قاعد افهم الحاجة. قاعد بفهمك، بظبط لك. القلب 300، القلب 400، والقصص دي شنو دي يا ولد؟ بفهمك، لما تفتحي live بوريك. ما عندي اخلاق للقصة دي. بجيب لك مشرفين ظابطين. ايه، انا هندها. كبير زي عمار. اي ما مشكلة، لكن حق الناس بط. شفتوا الغيرة؟ ما اشوف. ندى عندها شكل في group الأمهات. يا جماعة، انتوا عارفين أمي دي ما بتصاحب، ما بتصاحب، يعني صحبة صحبة كده ما بتصاحب. انا ما عندي اي صحبات. انا بحب كده اكون مع نفسي، صاحبه نفسي جديد. she's بيقولوا شنو، اجتماعية وما اجتماعية في نفس الوقت. salut، خليها تغني تغني. رفعت لي حاجب ونزلت لي حاجب، أنا مالي؟ أنا مال أمي. ليلة ليلة سهرة تضمنت محاسن بكل عين زهرة وبكل بسكو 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 بسكو، 100,000، 100,000. تزودت محاسن بكل روضة عينه بكل عين زهرة. أمي دي شنو يا أمي اللي بدون نفس ده؟ قضينا ليلة سهرة لا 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 لا. قضينا ليلة سهرة.